يا لغتي عربية حسبي بأن يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبياني عربي وبالأشواق ناتيكم فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم عصافير من الخلد تغرد بين أهليكم جوانحنا لكم سرر ومن دمنا نغذيكم. عباد الله، لا شك فيه أن العلم نور وشرف وفصيلة، وأن الجهل شر وبلاء ورذيلة. لذلك كله جاء ديننا الإسلامي الحنيف بالحث والترغيب فيه والتشجيع على سلوك سبيله، وأن سبيل العلم طريق إلى الجنة بإذن الله. لها دور ومكانة في نشر العلوم الإسلامية في أجار العالم. قال عمر رضي الله تعالى عنه: تعلموا العربية فإنها من دينكم. وقال ابن تيمية رحمه الله: العربية من الدين وتعليمها واجب. عربية قلبي وروحي أحرفي ولساني عربية ثم الوصوف تضيع في أوصافك فبك استباح الشعر يسدو أعذب الألحان فالآي إذ نتلوه نغترف السعادة والهدى وفصاحة في القول فقد فيه كل بيان أوليس يكفي أنك شرفت فخرا حينما كنت الختام وفيك أنزل محكم القرآن عربية حسبي بأنك منطقي وبياني عربي